كنت قاعد بدردش مع الذكاء الاصطناعي وبقول له بمنتهى الثقة: بص يا باشا، مهما كنت ذكي عمرك ما هتبقى ذكي زيي. الذكاء الاصطناعي رد: ماشي يا نجم، طالما انت شايف نفسك كده خليني اعمل لك اختبار ذكاء بسيط. قلت له: يا اسطى بسيط ده في مستوى اللي زيك كده. فقال لي: عيب اسم سيدنا محمد يعدي من قدامك وما تعملش اعجاب ولا حتى تصلي عليه في التعليقات. تمام، ركز بقى معايا. السؤال هو ازاي تخلي واحد غبي يقول ازاي. قلت له: ازاي يا نجم؟ قولي بالله عليك ازاي يا اسطى، رد عليا. ومن ساعتها وهو ساكت ومش عايز يرد، وكل ما اساله على حاجه يقول لي: قول ازاي كده.